المفاجأة الكبرى راح اركبها انا ولين. جاهزة لين؟ ايه جاهزة. والله كفو، والله كفو، اقسم بالله اني كفو يا اخوان. هي جد اللعبة يعني بتخوف، بتخوف، بس لين رح تلعبها. شو؟ يعني انه حلوة، انه فيها يعني فيها خوف، يعني مش ما فيها، بس حلوة، بتطلع الطاقة السلبية كلها. بس شوفي شو صار بشعري. يو شو حيصير شعري انا؟ يلا نجربها. طيب. اسمعي رح تنبسطي والله، رح تنبسطي والله، والله والله رح تنبسطي. يا ريت لو نقدر نطلع التليفون بس ما بزبط. المفروض يكون في كاميرا بس مو حاطين هن. نوصل السما. حاج خوفي. طيب خلص. لك لا عادي حلوة. يلا امشي امشي، نحن بعدهم. يلا. خايفة. لا تخافي. رفعت ايدي بيوقفوا لي اللعبة. انت قدها لين. بعدين لو وقعتي بطلع كنت اوقف، كنت اوقف، ما بوقف. لو وقعتي بفك قلبي، الكرسي قلبي، قلبي وبعمل زي سبايدر مان وبمسكه، يعني بعمل وس. صح. يلا لين والله كفو، اقسم بالله كفو لين، والله كفو. مصطفى، مصطفى تعال شوي، تعال تعال بسرعة. شو كانت ردة فعلك؟ والله شوف هي لعبة حلوة، بس أكثر شيء بخوف فيها يا جماعة هي وطلعة عادي، بس هي ونازلة بصير الكرسي لقدام وراسكم لتحت، وأنتم يمكن شي كيلو شي 900 متر لفوق، وبتنزلوا هيك. يعني أنا قاعد بصرف طول الوقت. هاي يعني خفت؟ بخوف شوي الصراحة. بتخوف. يلا رح تلعبيها لانا؟ okay يلا. يالا اقسم بالله مقطوع قلبي، بس يعني حياة تضحيات. انا بضحي مشان لين. يلا كفو. اختي الصغيرة بخاف عليها. يلا. متأكدة خالد يركب مع انس؟ شوف شوف البنات، اسمع اسمع صوت البنات. والله حلو. ايش؟ خربت فيكي بظبطها. سبايدر مان. بلحقك زي سبايدر مان. هذا سبايدر. ما بتخرب، ما بتخرب، ما بتخرب. سامعين صوتهم؟ لين اخوان اسمعوا، انا ومصطفى سراج. ما كان قطع الحبل والله. ما تفاعلوا بالخير تجدي، تفاعلوا بالخير، تفاعلوا بالخير تجدوه. ما يجي ناس. لا احنا على الدور. والله حلوة كانت لولو. انت لعبت؟ لعبت انا ومصطفى. عن جد؟ وقع قلبي. تخوف. اسمع حبيت احكي لين كثير بتخوف. تركب مرة ثانية؟ هلا طالع اركب مالي. اسمعي كثير بتخوف، كثير كثير، بس ما حبيت احكي لين بس اقسم بالله ركبناها بالمرة انا ولين شبه كثير بتخوف. ركبناها بالكثير على يعني جد انا دخت فوق والله، بس خلي لين تجربها تشوف ردة فعلها. هاي خلصت والله كفو. طبعا يا اخوان خالو محمد راح يركب مع لولو. هلا شوف شو راح يصير. جاهزين؟ لولو تعي تعي فوتي فوتي. جاهزين؟ لولو شو شعورك لما تطلعي فوق يعني بالسما؟ ما بعرف، ان شاء الله نعيش. لا ان شاء الله. خالو والله كفو يا خالو، والله كفو. شوف في خوف، في خوف. لا هي بيني وبينك اكون واضح معك، بتخوف، بتخوف، بس انت قدها لولو، قدها. حس قلبي هون. انا انت عن جد عم تخوف ولا عادي؟ لا لا هي مش انت خفت كأنت. مش خفت، بتطلع منك صوت لحاله، يعني لحالك بتصير تصرخي. هاي صوت الانثى. okay يلا مين بده يطلع هلا؟ انا اسمع لولو. اسمعي يطلع اول اشي لولو ومحمد. لا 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 خليهم يطلعوا اول. okay مصطفى خلي لين، لين الشاطر اللي يطلع الثاني. okay مصطفى حاج. okay حجر ورقم قص. رح العب انا وياك حجر ورقم قص. اذا انا فزت انت الاول، انت ولولو. اذا انت فزت انا okay اذا فزنا احنا بنلعب اول. okay للواحد ولا اثنين؟ ثلاثة. انا حكم. يلا حجرة ورقم قص، حجرة ورقم قص. هاي 1-0. حجرة ورقم قص، حجرة ورقم قص. هاي 2. والله ما في 3 لشو. حجرة ورقم قص. اوه 3-0. احلى اول. يلا دورنا. ايش دورنا؟ ايش دورنا؟ مو اللي يفوز هو تاني بيطلع؟ طيب لا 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 رجع عاد، رجع عاد، قال انه اللي يفوز بيطلع. يا اهبل. وين كرت؟ يلا فوت. كرت. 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 يا يلا يا اخوان. لين جاهزة؟ الكرت؟ لا لا بنروح نعبيه. okay في يلا انا ولين، لا لين يلا يا اخوان. لين اسمعي، شفيق زهير، شفيق زهير. لا لا اشلح البوت بلاش يوقع. بوقع والله، بوقع والله منيحة لك. okay okay مصطفى. اسمع الصراخ، اخوف لين ولا لا؟ لا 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 okay هلا والله. يلا يلا لين جاهزة والله قدها. مصطفى دوثق فيك. شو؟ تصوير حلو. لا وانا خايف ما تصورنيش. كم تدفع؟ قد ما بدك. okay راح اجربها. بسرعة مستنوك، يلا اطلع. وات فضيت كل اغراضك، فضيتها؟ ايش؟ شلت كل اغراضك؟ Boss, check his bucket. مصطفى الى اللقاء. مصطفى اسمع، خليه يعد، قبل شوي ما عد، احكي له عد. okay يلا boss. Now you count, okay? لا لا خليه Count. الله يوفقك. بدي يعد. يعد. صور صور. يلا ها. عيد عيد وقف. يلا لين. لا الكرسي. جاهزين للاقلاع؟ جاهزين؟ بص. صرت تعيط، صرت تعيط. جاهز عم تبكي. صرت تعيط. عم تبكي؟ 2 1. هلا نزل بتخوي. يا جماعة اقسم بالله اللعبة قوية. يوه هيك كنت انا وانس. يا حرام. شو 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 قاعد انتم متخيلين ان اللعبة بتلف بتخلي وجوهنا على الارض ونشوف الارض على بعد 200 متر ونحن نازلين بسرعة؟ جد شيء بخوف. اتوقع خلصت. اتوقع خلصت. وال هاي نزلوا نزلوا خلص خلصت. كانت تشوفوا لين صرت تعيط. يا ولك انا فوق صرت اعيط، مش عارف شو اعمل، صرت اعيط. ما بستوعب ما بستوعب ما بستوعب. طفي طفي يا حرام. خلص okay تمام. هلا احلى شيء الزلمة لين فرطت عياط. لا والله مش عارف شو اعمل. انت بالجو. انا مش بقول له stop، صوتي مش طالع، يعني انا صوتي زي الدبانه. شو الدبانه بالجو. وز وز. Stop stop. اخوان لين صار يغمى عليها ومش عارف شو اعمل، انا مثبت وهي مثبتة وعياط. او تطير وتلف فيكم. يا والله قطعت قلبي اقسم بالله. هلا خلينا نشوف ليان وخاله. الله يستر. لينو خلص تعيطيش. بتعرف شو اللي صار؟ انا انت بتعيطي مش عارف شو بدي اعمل، انا شو لازم اعمل؟ انت بتعيطي واحنا بالسما، يعني اقفل الكرسي. انا عم ببكي وهو عم يضحك، اقسم بالله عم يضحك علي يا جماعة. لا ما بضحك عليك. شوف شوف ايدي يا اخوان، شوف ايدها بترجف. بس والله والله خفت عليك اقسم بالله، مش عارف اعمل اشي، يعني هي بتعيط و... انا بقول له من فوق stop stop، هو مش سامع صوتي يعني. لا جد بتخوف، انا مغمضه ما فتحت عيوني ابدا لو بتعرف. انا شفت. ابدا ابدا ابدا. بس انت كنت بترجفي. لك بتخوف. يا اخوان بتعرف شو بتخوف فيها؟ والله بتطلع فوق على السما، بتوصل السما. انا قبل ما اطلع بس بكي صراحة يعني، قلت انا خلص شيء ابك اجهز البكي قبل ما اطلع يعني. بس هسه okay يلا نشوف لولو. ازاي هون عضني يعني مش عارفه. اخوان كل جسمه برجف. يلا نشوف لولو، معقول لولو تصير تعيط؟ لا لا لولو ارفع راسنا. يلا لا لا راسنا وراسك. معقول لسه تعبانة منها؟ تعب، انا راسي عم يرجع ويخبط يرجع ويخبط. يا اقسم بالله مش عارف شو بدي اعمل يا اخوان، انا مربط على الكرسي. انا سويته بس عم يضحك يضحك يضحك. انا مش عارف شو بدي اعمل. يلا شوف اسمعوا، اتذكروا كلامي، محمد رح ينزل دايخ بعيط. يلا خالو يلا. بس اقول لكم شغله، تنبيهات قبل ما تنزلوا، رح تنزل انت بتعيط ولولو بتضحك. انا هيك حكيت. لا شوي يا حرام شو يصير فيهم هلا. يلا محمد دير بالك خاله. استنى مو هلا مو هلا. اسمع تاكد من الكرسي. دقوا راسكم ورا، دقوا راسكم ورا. ايه الجاكوزي دقوا، انا راسي يخبط ويرجع. يلا لولو خلي راسك ورا، تمسك لورا. بص فيني انزل؟ لا لا يلا اعطيها الصرخة، الصرخة الأولى. يا اخوان لولو ختمت القرآن. اوف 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 اوف. شوفوا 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 شوفوا. يا هيك كنت فوق لين، هيك كنت. على الشيء قلت له ما يحس ولا شيء، قاعد معد الارقام بايده عشان صوت لولو، صوت لولو، صوت لولو. لولو. محمد محمد يا جماعة غريب، انا استغربت شعراتك ما خربوا. لا انا اكثر شيء قلبي يلوح فيهم يعني، فربطت الحمد لله. بس مش خربانات. رجلنا رجلنا. ليش ما حدا حسس ان احنا فوق؟ ليش ما حدا حفلة؟ ولا واحد. لا لا قلت له ما يعد ولا جاي بيسوي على الكاميرا هيك هيك هيك. عم شو كلب. شوف شوف محمد يا اخوان، محمد نازل بعيط. يا الله خاله حرام. لسه بترجفي اخوان. هلا والله والله. لا لا اسمعي، خالو دايخ دايخ. تسلمي طلعة. بدي استفرغ، شكله مستفرغ فوق. والله كفو يا لولو بتضحكي، والله كفو. شفت الشوارع فاتحة عيوني، شفت الشوارع، شفت قطر كلها. تعال خالو تعال تعال. شفت سوريا من هون. شفت سوريا. انا فتحت والله ما غمضت. بس والله كفو، والله كفو يا والله ما غمضت. حلوة والله، والله كفو، والله كفو خالو. اول مرة، حلوة حلوة والله. هات هات حطهم هات، والله كفو. بس والله برفع راسي فيك والله. انا استنجم اغراضنا بليز. انا بتصدق انه ناس ما احسن اصرخ، ما طلع صوتك. ضلتك سكت امك. ليش؟ سكر امك زي ضلتك مسكر. ايه هيك انت فتحت سكر انفك. انا خفت يصير التقويم، ضليت مسكره انفي والله بعد تعب سنة. امسح اشوف شكلي. بقول ايش في؟ بنقول بتطلع هيك. بدي اقول امسح مشان انفي طالع هيك. هلا والله. يلا لانا والله لازم تجربيها. اسمعي بدي اقول لك اشي، اذا بتجربيها شو ما بتطلبي رح اجيب لك والله. لا طب والله لا تجربي والله. thank you والله. لا والله والله حتجربيها. اذا انا بدي بركب بس لا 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 بدك تجربيها. please please والله لا تجربيها. please. طب لعبه ثانية انا. لا هاي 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 لا اختاري حدا واطلعي. ما بدي اطلع مع حدا. لحالك؟ ولا لحالي. لا بدك لا ما بدي اطلع، انا بدي اطلع والله ما بدي اطلع. بسم الله. تنزلي؟ لا انا انس هاي براجع فيها. هاي حلوة، هاي الرقاصه والله حلوة. شو الرقاصه؟ هاي بترقص. okay لين السيارة تبعيتك 10 من 10، البريكات كأنه شوي فيها شغالة. البسي الحزام. okay بدك تاخذ تلفونك تصوريه؟ ايه خلي بالك. okay. شو هالسيارة، شو رقمك؟ 4. 4. لانا 2. يلا شمالك، ايش مالكم بتصرخوا؟ أنا لين لين لين. كيف؟ ما بعرف لها. هيك لقدام وهيك لورا. خلاص خلاص خلاص. علمنا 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 ليه. اشيل التليفون. okay ممنوع، ممنوع التليفون لانه نركب سيارة. okay كيف؟ ها زيي والله كفو. يلا بس دير بالك يوقع. يلا جاهز؟ اشتغل. والله شوف كيف بتلف. لا لا يضلك حالك كابسة عليها شوي. لف بينا يا دنيا. مصطفى شوف شوف. طب ليش حشرتوني بالنص؟ ليش حشرت؟ والله دخل بتدوخ بتدوخ. لين لين روحي على طرف، روحي على جنب. ليش خلصها؟ والله حلوة. اسمعي دايخة صح؟ راسي بلف انا. بس حلوة حلوة.